الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في محكم تنزيله: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. أولا أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وثانيا أرحب بجميع الحاضرين فردا فردا وجمعا جمعا، وأقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا. أحبتي في الله، القرآن هو كلام الله، والقرآن الكريم كتاب الإسلام الخالد ومعجزته الكبرى وهداية للناس أجمعين. ولقد تعبدنا الله تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، وفيه تقويم للسلوك وتنظيم للحياة، ومن استمسك به فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، ومن أعرض عنه وطلب الهدى في غيره فقد ضل ضلالا بعيدا. القرآن مكتوب في المصاحف، محفوظ في الصدور، مقروء بالألسنة ومسموع بالآذان، فالاشتغال بالقرآن من أفضل العبادات ومن أعظم القربات. وأرحب خاصة بضيوفنا المكرمين الأعزاء الذين قدموا إلينا من بلدنا الباكستان ومن بلاد أخرى، ولا سيما شيخ القراء والمقرئين، أمير القراء، صاحب صوت الحنون، شيخ القاري عيدي شعبان من إفريقيا، والشيخ المبجل المكرم أمير النغمات السيد الفاضل فضيلة القراء قاري محمد سند عبد الحميد من جمهورية مصر. وأقول لهما أهلا وسهلا ومرحبا، وأقول لكم إن شاء الله تعالى سنستمع منهم قريبا. بارك الله في مساعيهم وجهودهم وعلمهم وعملهم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.